كنت حس دائما انه نحن بحاجة تغيير، بحاجة جيل يطلع يعملنا شيء جديد، شيء يمثل هذا الجيل، لحد ما قررت انه انا اكون هذا الحدا اللي بيمثل هذا الجيل. مغني وكاتب وملحن ومهندس صوت. شاب عمره 22 سنة، هاوي، بيحب الموسيقى، ما كان عنده معرفة أصلا بالقواعد الفنية ليتبعها، ما سنحت له الفرصة ليتعلم شو هي القواعد الفنية ليتبعها، فشكل قواعده الخاصة وانطلق بالموسيقى وعمل اللي هو بيحب يعمله. شوي بلشت انضج وعم تتشكل هويتي الموسيقية وعم يتشكل ال career تبعي. طلعت من المدارس الموسيقية الاعتيادية اللي كبرنا عليها، وكنت عم بعمل خليط غربي شرقي، شيء غير اعتيادي تماما. أنا قصتي أكبر بكثير من فنان.